وبس يخلصوا بقلكن قد ايه اخذ وقت. هيدا اطيب اسرع غدا ممكن تحضروه. Save الفيديو لرمضان، اكيد حتعوزوا الوصفة. بالاول بدنا البطاطا، ورح اقطعهم شرحات. رح احطهم على الصينية. بدي فخاد والصدر الدجاج. وهلا للتتبيلة بدي حامضة ونص، ملعقتين رب البندورة، 8 حصوص توم كبار، زيت زيتون. وهلا البهارات بدي بابريكا، قرفة، بدي ربع ملعقة 7 بهارات. وهلا نخلطهم. رح زيدهم على البطاطا. بنفس الجط اللي عملت فيه التتبيلة رح احط المي السخنة وارجع نزلهم عليها. سخنة. رح احط ورقة زبدة عليها وورقة ألومنيوم. رح احطهم بالفرن محمى من قبل فوق وتحت على اعلى حرارة، وبس يخلصوا بقلكن قد ايه اخذ وقت. اخذت ساعة ونص بقلب الفرن، واخر ربع ساعة دورت عليها المروحة لحتى تاخد لون. الدخنة عم تطلع قد ما سخنة.